تعال بسرعة، بعد ما أكلت ولا لقمة. صحة، مالي جوعان. علاء، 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 شو بك؟ ما في شيء، حاسس حالي بدي قرب. يا ربك شو بك له؟ طيب قل لي الشغلة إلها علاقة بالمصاري؟ لك أنا معي بس آخذ طبع على نقخة دايرة هالأيام. ليك عندي بلاك مشلوح بالخزانة بيسوى له 150,000، هلا فورا بنزل ببيع لك إياه، بكفوا؟ خلص يا ربك، بدي نام.